إخواني أخواتي عشاق أبارتمون فاس، حيكم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني الكرام وعشاق المساحات الخضراء، الآن بعدنا عليكم شوية من مدينة فاس، جبناكم لطريق إموزار قرب الجولف. خرجنا شوية على فاس من فوق أولاد الطيب قريبة المطار. غادي تشاهدوا معايا واحد 2600 متر اللي فيها الفيلا، فيها الدار ديال العساس، وعندها دخيلة رائعة قبالتكم. تشوفوا دخلة ملكية بهاد النخيلات. إخواني أخواتي عشاق الهدوء التام في هذه المنطقة، هاد الدوار سميتو دوار النخل أو دوار النخلة، تابعة لولاد الطيب. كذلك اونفاس لينا كاين مطار فاس سايس، ومن الجهة الأخرى كاين الإخوان الجولف اللي معروف في طريق إموزار. على بركة الله إخواني أخواتي متتبعي وعشاق قناة أبارتمون فاس، كنحييكم بحرارة على كل من ساهم وضغط على زر لايك، وكذلك ارسلنا التعاليق ديالكم الجميله. الان ابارتمون فاس كتواجد في هذه المنطقه هذه اللي كتميز بالهدوء التام. اللي بغى راحه البال خوتي، ارض كتشوفوها معايا مبني فيها الفيلا، الدخيلات ديالها بالنخيلات. حتى اللي بغى يديرها مشروع استثماري رائع، يعني يدير فيها قاعة الحفلات، راها جميلة بحكم أن قاعة الحفلات جاية هابطة على هاد السطر ديال هاد الموقع اللي كنتواجدوا فيه. إخواني أخواتي، بالنسبة لهاد 2600 متر، فيها لا بيسين، فيها البير خوتي، فيها الفيلا اللي فيها جوج ديال النيفويات، القطعة ديالها اللي مبنية فيها 200، وكل بناء ديال ريتشوسي والفوقي فيهم 100 100. إخواني أخواتي، كنمتعوكم بجماليات هاد 2600 متر، والعديد من الناس خصوصا أصحاب الجالية المقيمة بالخارج اللي كنحييهم بحرارة من هذا المنبر هذا، اللي متابعينا وكذلك اللي من داخل ارض الوطن، كيهاتفونا ويراسلونا عبر الواتساب وتيبغيو ارض يعني فيها فيلا وفيها لابيسين، باش ملي كيجيو كياخذوا راحتهم لهما لوليداتهم. هاد 2600 متر اللي كتواجد خوتي قرب المطار وكذلك قرب الجولف، يعني الجولف اللي جاي على طريق إيموزار، هذا راه حتى هو مشروع رائع خوتي اللي بغى يستثمروا، جميل جدا. كنشكر صاحب هاد 2600 متر، الاستضافة ديالو جميلة، اللي استضفنا بحرارة حتى هو من الجالية المقيمة بالخارج. هنا خوتي كنمتعكم بجمالية هاد الطبيعة الجميلة ديال الأشجار. كاين 18 النخلة اللي جاية من الدخلة ديال الباب الرئيسية حتى الباب ديال الفيلا. كاين بعض الأنواع ديال الفواكه مثل السفرجل، كاين الرمان، كاين اللوز، وكاين الكرموس، وكاين خوتي البير، وكاين جوج ديال الجريدات اللي جايين في الدخيله، كيكون فيهم لي غازو تيجي مزيونين. إخواني أخواتي، دائما شعارنا اللي مشرى يتنزه. حنا كنمتعوكم دائما في أبارتمون فاس بعدة مواقع في مدينة فاس أو خارج مدينة فاس. كان نشاركوا معكم كل ما كيتواجد في هاد القناة. هنا خوتي تشوفوا معايا الفيلا اللي الدخيلة ديالها، وكذلك كاين في الظهر ديالها كاين لابيسين. عجبتني بالهدوء التام الإخوان، قريبة لفاس، يعني حتى الإنسان الا كانت عنده سكنه اخرى في مدينه فاس وبغى يجي يدوز هنا الويكاند هو وليداته او العطل، الراحه التامه الاخوان، يبعد على ضجيج المدينه. هنا اخواني اخواتي غادي نوريكم هذا المنبر، اسمحوا لي من هذه الواجهه الدخيله اللي طلعنا منها. كاين الباركينغ ديال الطوموبيل اللي تيهز ثلاثه ديال الطوموبيلات. كذلك كاين بيت، اسمحوا لي، كاينه دار ديال العساس اللي فيها 50 متر، وكاينه الدخله الرئيسيه. غادي تشاهدوا معايا الاخوان، غادي تشوفوا معايا المساحه والكبر ديال لا بيسين. دابا لافونتاج خوتي اللي ولا الان تيقولك شوفي لنا فيلا بلا بيسين ديالها. ها هو عرض من عروضنا الشيقه الاخوان، كان نحطوها لكم في القناه ديالنا المتواضعه. تتشوفوا معنا العمق
ديال لابيسين، يعني كيعوموا فيه الكبار والصغار، تتشاهدوه قبالتكم. كاينين خوتي لوكال تكنيك، وكاين كذلك جوج ديال الطواليطات، وكاين بالنسبه للدوش حتى هو موجود، كل واحد والباب ديالو. ومن هذه الواجهه غادي نوريكم الظهر ديال الفيلا اللي جايه دايره بجريده، وكذلك اون فاس لابيسين. نتوما الاخوان غادي تخليو لي التعاليق ديالكم جميله، وغادي تشوفوا بان هاد تعطيوني وجهه نظركم على هاد 2600 متر اللي كتواجد قرب مطار فاس السايس. يعني بضع خطوات الانسان ها هو في المطار. هذا كان نشير للجاليه المغربيه حيث كيبغيو شي حاجه قريبه المطار ديال فاس السايس. هنا خوتي شفتوا معايا لابيسين، الحمام سمحوا لي الدوش اللي وريتكم هو هذا، بالاضافه للطواليطات. لوكال تكنيك غادي نوريه لكم حتى هو. كاين الاخوان الجرده جايه وراء الباب، كاينه الشوايه. الانسان كيف ما قلت لكم حتى لا بغى يعيد هنايا غادي يدوز واحد العيد يا سلام. والانسان اللي عنده بحال هاد الفيرما ولا بحال هاد الاراضي اللي تتكون صغيره عليها فيلات، راه الاجواء العيد تيدوزها مع عائله رائعه. خوتي غادي نوريكم لوكال تكنيك قبالتكم، هو هذا اللي كنهبطوا له بالسلوم. ومن هنا خوتي كاينه الجرده اللي دايره كذلك على لا فيلا كامله. الفيلا كامله خوتي كتسمعوا انها الهدوء التام اللي كيتواجد في هاد المنطقه هذه. وبحكم ان الناس ديالها الله يعمر بهم، ناس يعني بسطاء، ناس الجود والكرم. حنا تلاقينا بهم يعني استضفونا تبارك الله عليهم، وكنشكرهم من هذا المنبر، فرحوا بينا. هنا كتشوفوا الانسان الا بغى الا كانت له فرزه قدها شي واحد وبغى يدير هنايا عاوتاني شي حاجه اخرى فاريتي ديال الفواكه، راه داير هو الليمون هنايا. وكتشوفوا خوتي انها كامله مزربه بالسور، يعني ماشي الشباك ولا الكرياج. وغادي ندخلوا على بركه الله من الدخيله الرئيسيه ديال الفيلا باش تشاهدوها معايا. فيها 2600 متر الاخوان، جايه في موقع رائع قريبه للطريق كبيره ديال ايموزار اللي كتهبط ديال طريق موزار ولا كتطلع الموزار اللي كتطلع وتهبط، يعني قريبه حتى المقهى اللي مجاورها باراديس، يعني اللي جايه حتى هي في الرومبان. خوتي كيف ما قلت لكم حتى الانسان لا خداها وخلاها يعني الاستيطاف او خلاها خوتي يلقى فيها راحته، راها جميله ورائعه. هنا كتشوفوا معايا البير الاخوان بالبومبا ديالو، كتشوفوه معايا منظر رائع وجميل. صراحة الله الانسان دابا ملي كياخذ تقاعد خصو يرتاح، خصو بحال هادشي هذا. وخا ما ياخذش تقاعد الانسان راه كيستريسي في الخدمه نهار كامل نهار كامل، راه خصو اللي عنده والله الله يكمل له خصو يرتاح ويلقى النفس ديالو باش يجدد الطاقه ديالو. الاخواني اخواتي على بركه الله غادي ندخلكم مباشره للفيلا. الفيلا هذه هي الدخيله ديالها، الباب كتشوفوا الدخيله مصوبه بالحجر يعني تحجريت، وكذلك الباب الاخوان راه كبيبر. حتى الا قلت لكم قبيله في بدايه الفيديو ان اللي بغى يديرها بروجي قاعه الحفلات راها جميله. كندخلوا على بركه الله، الرخام كيتواجد في الارض من الدخيله ديال الباب. غادي تشاهدوا معنا صالون كبيبر اللي عنده الخريجه ديال لاطيراس، يا اما تخرج للجرده يا اما تخرج لابيسين. فيها 3 ديال السراجم كبارين، 2 ديال السراجم تيشوفوا لابيسين، والسرجم الكبير كيشوف الدخيله ديال الباب. يعني في مدار الانسان كيلقى جريده المساحات الخضراء. كاين شيميني الاخوان قبالتنا كتشوفوه معايا حتى هو برخام وتحجريت. عاد ملي كتفرش خوتي كتعطي واحد لوغو جميل ورائع. والانسان ملي تياخذ شي حاجه ضروري راه كيضع فيها البصمه ديالو بلوغو ديالو، كيزيد يعطيها جماليه اكثر. هاد لاطيراس خوتي تجي هنايا جليسه مزيونه اللي كل واحد وباش بغى يديرها، جايه اون فاس لابيسين وكذلك اون فاس الجريده. فيها صالون كبيبر وكذلك السيجور اللي شاهدتوه قبالت الكوزين اقسم لي قبالت الشيميني. هنا كتشوفوا معايا خوتي مهد السرجم، كتشوفوا معايا
طليله ديال الجرده. وغادي ترافقوني باش تمشيو تشاهدوا معايا اخواني اخواتي الكوزينه، وكذلك تشوفوا معايا بيت لتحت وكاين الدوش. هنا خوتي غتشوفوا معايا الكوزينه لتحت، وكاين 4 ديال البيوت. على بركه الله كندخلوا مباشره لا كويزين. كوزينه كبيبره كتشوفوها معايا، مساحه كبيره ما شاء الله. فيها رخام، حتى هي طابله مونجي الاكل والشراب بالرخام، وفيها جوج ديال السراجم، وفيها بلاكار كبير الاخوان المعنات، وفيها كذلك لا تيراس سمحوا لي خرجه البرة ديال الجرده. كتسمعوا خوتي صوت ديال الطائره دايز بحكم انها قريبه للمطار الاخوان. داير لها هاد الجليج في الارض في الحمر، وكذلك في الحيط. والانسان كيف ما قلت لكم دائما كيبدل عاوتاني بلوغو ديالو. شاهدتوا معايا الكوزينه والصالونات، غادي نمشيو مباشره تشوفوا معايا البيت اللي كاين لتحت، ونشوفوا كذلك خوتي البيوت اللي كاينين الفوق. مع العلم قبل ما ننسى ان هاد الفيلا ما عمرها تسكنت، هاد 2600 متر عمرها تسكنت بحكم ان السيد ما مقيمش هنا في المغرب. شوفوا البيت المساحه ديالو شحال كبيبره الاخوان. عنده شرجمته هو كبيبر كيشوف الجريده. كتشاهدوا معايا هاد الديزاين اللي في السقف رائع جدا. اخواني اخواتي، كنتمنى ان ابارتمون فاس دائما كتكون نايله الرضا ديالكم، وما تنساوهاش بالتعاليق ديالكم الجميله، ودائما اللي مبهجه القناه. شفتوا معايا كوزينه والبيت، وكذلك شاهدتوا معايا الاخوان صالون وسيجور اللي كبابرين. غادي نوريكم هنايا كاين فاسك بالرخام ومن تحتو البلاكارات ديالو، بالاضافه للطواليت، وبالاضافه الاخوان كاين وضايه الفاسك اللي هز جوج ديال لافابويات، وبالاضافه للسرجم خاص بالتهويه والاضاءه. وغادي نطلعوا على بركة الله مباشرة خوتي باش تشاهدوا معايا البيوت الفوق. طليعة بالرخام حتى الفوق كتشوفوها معايا. وكاينه دكانه من تحت الدروج، راني سمحوا لي ما وريتها لكمش، يعني كل واحد وشنو بغى يحط فيها. يعني كاين اللي يديرها للتموين، كاين اللي يديرها بزاف ديال الحوايج. شتو معايا بيت لتحت، وكاينين 4 ديال البيوت الفوق الاخوان اللي كتمتاز به هاد 2600 متر، وهو هاد الهدوء تام اخوتي، وهاد الكلم الغزال اللي كيقلب عليه اي واحد. هنا غادي تشاهدوا معايا البيت الاول. البيت الاول عنده منظر رائع خوتي. منين كندخلوا له عنده جوج ديال لي بالكويات، وكذلك عنده دريسينغ، عنده بلاكار، وكاين الحمام. هنا كتشاهدوا معايا البلاكار وكذلك لي دريسينغ، وندخلوا باش تشاهدوا معايا الحمام. مساحه ديالو كبيبره، فيه الدوش الاخوان، وفيه كذلك الطواليت، وكاين لافابو وراء الباب. ونمشيو مباشره باش تشاهدوا معايا الطليله الرائعه ديال هذا البيت اللي عنده جوج ديال الواجهات. كيشوف واجهه كتشوف لابيسين، وواجهه كتشوف لهذا المنظر الرائع اللي كتشوف من الدخيله ديال الباب. شوفوا منظر مزيون ديال هاد الدخيله ديال الدخله الرئيسيه. ملي كيدخل الانسان جميل ورائع بهذا النخل الملكي الاخوان. كتشوفوا الاراضي اللي مجاوره هاد 2600 متر. انسان يشرب قهوه هنايا في الصباح في هذا المنظر الجميل والرائع والخلاب. غادي نتوجهوا خوتي باش تشاهدوا معايا كذلك 3 ديال البيوت اللي عنده شي وليداتو الله يخليه لهم. كل بيت مساحه ديالو كبيبره، اي تفريشه فرشتيها فيه كتجي رائعه وجميله. هنا الواجهه الاخرى
اللي غادي تشوفوا على لابيسين. حنا مازالين يلاه في البيت ديال الوالدين او غرفه ديال الوالدين. كتشوفوها معايا خوتي قبعتكم لابيسين. كنتمنى الاخوان الناس اللي هاتفوني وبغاو بحال هاد العرض، كنتمنى انهم يشاهدوا هاد الفيديو هادو ويتواصلوا معايا، وانا عند رهن اشارتكم. هنا الاخوان شفتوا معايا البيت ديال الوالدين. كاينه غرفه اخرى ديال الوليدات عندها نفس الاطلاله على لابيسين، وكذلك عندها بلاكار كبيبر ديالها. وكيف ما شفتوا ان المساحه ديال البيوت خوتي راهم كبارين، عندها نفس الاطلاله خوتي. البانكو اللي كنا فيه بحال بحال، وكاين حمام ديال لي زانفيتي كتشوفوه. عاد كاينين جوج ديال البيوت اخرين، وكاين بلاكار اللي جاي قبالة البيوت. الحمام بحال الحمام اللي شاهدتو قبيله. هنا البلاكار اللي كتشوفوه معايا الاخوان اللي جاي جوج ديال البيوت قبالته. غادي نوريكم هاد البيت. حتى هو عنده اطلاله، اسمحوا لي، عنده اطلاله البالكون ديالو كيشوف للجرده، وعنده سريجمات ديالو اللي مدخلين التهويه وكذلك مدخلين الاضاءه. كتشوفوا اننا كنصوروا دابا في هذه الوقيته ما كاينش يعني الضوء ديال الله سبحانه وتعالى واضح وباين. هذا بيت اخر الاخوان اللي حتى هو عنده ثلاثه ديال السراجم، وكذلك عنده بلاكار كبيبر اخوتي. اخواني اخواتي، شاهدتوا معايا ثلاثة، اسمحوا لي، أربعة ديال البيوت هادو. كذلك شاهدتوا معايا حمام قبالة البيوت. شاهدتوا معايا بيت لتحت والصالونات، وكاين اخوتي السطح اللي حتى هو طالع حتى الفوق بالرخام، السطح اللي سامبل. هذه فيها 200 و 2000، اسمحوا لي، 2600 متر. هاد الارض هذه اللي مبنيه فيها هاد الفيلا مبنيه فيها 200 متر، والارض فيها 200 متر، واللي مبني خوتي فوقها هي 100 يعني 200 اللي مبنيه. هاد 2200 متر كتواجد الاخوان ديالي، كتواجد في قربه جدا، قرب مطار فاس سايس اللي كيبان من البالكو. وكذلك الاخوان كاين اخوتي تجزئه الغولف اللي اسمحوا لي، الجولف اللي معروف هنا في طريق ايموز. اخواني اخواتي، نسيت انني ما ذكرتكمش بان هاد 2600 متر عرشيه، يعني هو باني بالرخصه اول بلان، شهاده اداريه كتكتب عند المحامي. بزاف ديال الناس كيسقسيونا على هاد الكيستيون هذا، يعني على هاد السؤال هذا. الثمن ديالها هو 300 مليون في هاد الموقع هذا. اخواني اخواتي، 2600 متر الآن فيها عدة أغراس متواجدة فيها، كذلك فيها هذا النخل هذا، واللي عاطيها واحد لافونتاج كتر، وهي اللي بغى يستثمرها قاعة الحفلات، أو كاين اللي تيدير فيلات بلا بيسين كيتكراو. كانوا عندنا بعضهم إلا شاهدتوهم عندي في القناة، يعني مشروع أغزال. اللي بغى يجي يشوفها أو بغى يحدد معنا وقت، مرحبا بكم، أهلا وسهلا. دائما قناة أبارتمون فاس عند رهن إشارتكم، وكنتمنى أن قناة أبارتمون فاس دائما تكون تجيب لكم الأفضل والأحسن. بلا ما نطول عليكم من هذه الطبيعة الخلابة، كنقول لكم حياكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.